كاريفور اسبانيا ندخلوا البنات directement الجهة تاع صبابط، راهم داروا تخفيضات حتى 70%. profitez، شري مادام راكي ها في الصيف هذا كامل الناس تروح للبلايا تروح، فهمتوا؟ profitez، راه رخيص. كاين هذو ديهم للبحر، كيما كاين بلايغ، كاين des sandales. شوفي سانداليا، كاينه وحده في ال blanc عجبتني، هاي ليك، كاين même في ال bleu. المهم كل واحد يختار حسب الذوق تاعو. هاي ليك، شوفي هذه في ال blanc تهبل، بلاستيك وخفيفة يا البنات. شوفوا التخفيضات، 7.99، كانت 15.99 هذه صنداليا. شوفوا في ال marron فقط كاينه، كاين الكبيرة وكاين حتى البنات الصغار نفس الموديل. وكاين هذو البلايغ كيما حنايا في الدار نلبسوهم حتى برا. هنايا نظن هنايا ما شفتش انا بزاف نساء يلبسوا هكذا بلايغ ولا les sabots ولا مانيش عارفه، الثقافة تاعهم هكا ما يلبسوش، يلبسوا حاجة دائما مغلوقه، les baskets ولا les sandales هذوك اللي يجوا مغلوقين. هادو مش بزاف، 9.99، 19.99، كانت رخيصة رخيصة رخيصه. هذو les dames ملاح خفاف، ولا وحده enceinte تقدر تمشي بها ثاني برا، ما فيها والو. كاين هذو تاع بكري راهم ولاو mode، لبسوهم مع les shorts مع راهم رخاص. شوفوا وخفاف هادو في الصيف وزيد ما يعرقوش. كاين بزاف اللي يحبوا هاد les modèles، انا تاني نحبهم. شوفوا كاين هادو كيما النساء الكبارات العجايز، هادو تاني عجبوني، راهم 7.99. شوفي شحال كانوا، 19.99، و bio. شوفي وتاع الجلد وخفاف، يعني مش من هذوك النوع الثقال. وكاين كل الالوان، في الغوج، في ال gris، يعني كل الاذواق. شوفي هذه تتفتح منا. وكاين هذو تاع بلاستيك 5.99، هذو في الدار ملاح مع التسياق الماء وكامل، و même في البحر في ال jaune شابة. كاين هذو لاهم دايرين حالة ثاني، راهم تلقايهم في كل مكان يبيعوهم. شوفي ال noir شابة، تجي شغل مقلزة حنايا نقولو. هذه 9.99، كانت 14.99. هذه بزاف شابة، خفيفة وتحسيها قادرة، تحسيها قادرة. كاين هادو ثاني، هادو تاع دايما les sandales، هادو les sandales كاين في ال noir، في ال marron. شوفوا دايما هما يجيبوا les couleurs هادوك تحسيهم même la forme تاعهم تحسيهم كلاسيك بزاف، فهمتوا؟ يعني simple simple. كيما هذه ال noir ثاني تهبل، رخيصه. كاين هادو دايما تلقايهم تاع جلد الحنشه ولا كيفاش. المهم هادو دايما كاينين، 9.99، شوية مرفوده ال talon تاعها. كاين هذه 19.99، راهي ب11.99 تاني، les dames مليحة ثاني. و même تديهم cadeau، تروحي تهودي للبلاد ولا تديهم cadeau. شوفوا كاين كامل الاذواق. شوفي هذه شحال مليحة البيضة هذيك، هذه البيضة هايلة les dames ثانيك، confortable تمشي بها. talon عريض، هذا ال talon اللي راهو دوكا في الموضة، يعني هذاك l'aiguille. كاين هادو تاع الشتا اللي فات حطوهم، شوفي 4.99. يعني بزاف الناس يشرو الصوالح تاع الشتا دوكا في هاد ال promotion، تخفيضات، يشريو يخبيهم للشتا. وكاين même تاع الصيف دوكا يشرو بال double الصيف الجاي. هادو العجايز ولا وحده اللي تكون عندها وجع في رجليها ولا تشري هذا صناعة اسبانية وجلد 100%. شوفوا هذا مش ناقصين له 19 وزيادة. شوفيها مكتوب هنايا، صورت لك اسبانيا، يعني الصناعة تاعو. هذو العجايز يعني نساء الكبار في السن، خفاف ومرتاحة الوحدة كي تمشي بهم. وكاين هادو الناس اللي يحبوا يلبسوا حاجة شوية sport، يعني مش تاع تقمقيم تاع الجري، كيما هذو. انا عندي وحده، شوفوا كي نلبسها تقولي هي اللي راهي تمشي بيا ماشي انا. لا تجري تجري تجري، خفيفة وما على باليش عندها واحد la semelle تاعها، ما على باليش شغل تدفعك لقدام. راكي تلقاي les modèles تاعهم اشكال وانواع في الديكاتلون. ديكاتلون معروف يبيع غير الاشياء تاع الرياضة، سواء الملابس سواء المهم كلشي تاع الرياضة تلقايها في الديكاتلون. راه عندهم هذاك النوع اشكال وانواع، والجلد وشنهي غاليين، 50 اورو، 70 اورو، بصح top. كاين هادو عجبوني بزاف، شوفي 9.99 نقصولهم تقريبا نص السعر يعني. شوفي la couleur تهبل، كاين في ال noir لراجلك لخوك، هايلين وخفاف، تحسيهم قادرين، فهمتي. كاين هذا الموديل اللي يحبوا، هذو دايما كاينين من العام اللي فات كاينين. كاين هكذا بزاف اللي يحبوا هذا النوعية هكذا. وجلده 19 راهي 14. هذه تهبل la couleur. تحسي les couleurs تاعهم شوية قريب على الطبيعة، فهمتوا، مش هذاك الازرق وهذاك الاحمر هذاك، فهمتي، قريب للطبيعة يعني. شوفي هذه 11 راهي ب7.99. شوفي la couleur تاعها كيفاش دايرة، الزرق هذاك شباب شباب. وكاين هادو يلبسوهم بزاف الرجال اللي راهم نقولوا 45 الفوق، يلبسوهم مع les shorts وكامل كيما هادو les touristes يجوا لهنايا تقريبا كامل لابسينهم مع les shorts parce que خفاف في المشية. وكاين هادو تاع الشتا اللي هادو ثاني هايلين تاع دراري. شوفوا كاين الكبار كاين شوية الصغار، هادو هايلين ما يتقطعوش كاع. شوفوا même اللون تاعو شباب. المهم تاع الرجال ما وريت لكمش من الجهة اللي من هيه، حنايا نسا نشوفوا تاع نسا. المهم هذا هو البنات. ندورو شوية لهنايا وين كاين هذو الصوالح الكهرومنزليه، كيما هذا هذيك القلايه الهوائية راهي دايرة حاله، كاين انواع واشكال يعني. هنا تلقاي la marque اللي راكي حبتها، كيما هذيك البيضة بزاف بزاف شفتهم يستعملوها سواء في فيليبس ولا حسب الماركة. كاين هادو ثاني راهم ناقصين لهم، شوفي 64 ولا 32، راهي 50% ناقص. اللي تحب تشري ماكينة تاع الحلاقة، شوفوا البنات تجي لهنايا راهم داروا التخفيضات، ولا تروحي لميديا مارك. ميديا مارك فيها كل الانواع، كل شيء تحبيه كاين وثماك، سما spécial هذا الصوالح، فهمتوا، محل كبير. مهم كاين هذو ال sac هذو روينتا، هذه la marque روينتا. كاين هذا السيشوار بال brosse تاعو. المهم ما ركزتش عليه parce que كاين بزاف اشكال وانواع، فقط نوريكم بلي كاين تخفيضات. راه هذه ب la vapeur راهي 39 plancha، شوفي هاي 39. هذا شغل فرن صغير. هذه القلايه الهوائية هي بزاف الناس يستعملوها، ما يحبوش يحطوا الزيت وكامل، بزاف شارينها الناس، 125 اورو، يمكن راهم نقصوا لها، مانيش مصوره مليح. المهم 99 119، انتي والماركه اللي راكي حبتها اكيد يختلفوا. كاين هذه تاع اللحم ترحي لك اللحم، كاين هذا ثاني، هذا بزاف مليح، انا عندي واحد يتشبه له تقريبا بصح la marque بوش، شريته من الميديا مارك هايل. كاين هذو ثاني لازم كل وحده تكون عندها هذه اكيد، راه 29 يعني رخيصة، براون ولا فيليبس ولا براون ثاني مليحة. كاينه هذيك، كاينه هذه تقدري تديها cadeau ولا لواحد la famille، ولا تشريها لراجلك، ولا شوفي عندها la boîte تاعها بزاف شابه تاع حديد. شوفوا ماكينة تاع حلاقه بالريسان تاعها وكل شيء بزاف شابه. كاين هادو راهم على راسهم اشكال وانواع، تختاري الماركة اللي تعجبك. قبل ما تشري لازم تبحثي عليها في الجوجل وتشوفي، ماشي غير تصدمي هكاك، شوفي الناس سياوها ما سياوهاش. كاين هادو تاع la tension 45، هادو مرات يجيبوهم في الدي. كاينه هذه براون فيس، هذه تنحي الشعر تاع الوجه، تنحي الشعر تاع الوجه. وكاين هذا الفلتر تاع الماء، يصفي الماء، تعلقيه هكذا يعني تركبي في الروبيني تاعك. على بالكم كاين جهات هنايا اللي الماء تاعهم راه فيه بزاف بزاف جافيل، ما تقدريش حتى تشربيه. كاين هذا الفلتر يصفي لك كيما الجهة اللي ساكنة فيها انا هكا صرا في هاد العوام الاخرين. صافي لازم واحد يكون عنده هكذا مصفات الماء. كاين اشكال وانواع. شوفوا هذاك الصغير راهو واقيلا 50 ولا شحال ولا 60 ولا. هذا طاس تعبي فيه الماء هو يصفي لك، يعني مش في الروبيني، تاع روبيني احسن. شوفي يعني يصفي لك فقط الماء اللي تشربيه. à chaque fois لازم تعبيه، à chaque fois لازم تعبيه. تاع روبيني احسن. وشنو لازم يكون روبيني تاعك شوية عالي طالع الفوق، parce que هي هذيك تركبيها تجيك لتحت، راح تجيني كي تغسلي الماعن ولا، فهمتي؟ لازم يكون عندك النوع تاع ال griffoir تاعك طويل. وهذا ما كان البنات، مع السلامة.